اللهم يا كثير الخير ويا دائم المعروف، أعطني من الدنيا ما تقيني به فتنتها وتغنيني به عن أهلها، ويكون بلاغا لي إلى ما هو خير منها، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم إني أعوذ بك من بطر الغنى وجهد الفقر، خلقتني ولم أك شيئا، ورزقتني ولم أك شيئا، وإني مقر لك بذنوبي، فإن عفوت فلا ينقص من ملكك شيئا، وإن عذبتني فلا يزيد في سلطانك شيئا. يا رب، أنت خلقتني وخلقت لي وخلقت مني، سبحانك اللهم عالم كل غيب مستكني، ما لي بشكرك طاقة يا سيدي إن لم تعني.